السلام عليكم. في هذا الحصة كما قلت لكم الحصة المقبلة او الحصة اللي فات قلت لكم غادي نديرو جوج ديال لي زيكزامان، جوج ديال الامتحانات وطنية ديال العام اللي فات ديال 2020. الامتحان الاول عندي الامتحان الاول هذا ديال الفيزيك ديال بي سي، وهذا ديال السيونس مات ديال العلوم الرياضية. اذا هاد الامتحانات بجوج راه غادي نحط لكم التصاور ديالهم في الديسك في الفيديو نيت دابا، وغادي نحط لكم حتى البي دي اف ديسكريبسيون. اذا غادي نبداو بالامتحان ديال الفيزيك اكزام بي سي. غنديرو باك 2020 فيزيك. اذا غادي نبداو هنا بي سي. السؤال الاول نكتبو السؤال الاول قالك recopier le numéro de la question et écrire parmi les affirmations proposées la lettre qui correspond à la réponse juste. يعني غادي نختاروا الجواب الصحيح من كل اجابه. السؤال رقم 1 غنكتبو قدام كل سؤال الاجابه الصحيحه. اذا السؤال رقم 1 lors de la propagation d'une onde، يعني في انتقال واحد الموجات كاين il y a transport de la matière et il n'y a pas transport de l'énergie. خطأ. العكس. B il y a transport de l'énergie et il n'y a pas transport de la matière. صحيحة. إذا B صحيحة. نكملو الآخرين ماشي مشكل. C il n'y a ni transport de la matière ni transport de l'énergie. ما كتنتقل حتى وحدة فيهم. خطأ. D il y a transport de la matière et de l'énergie. بجوجهم لا، اللي كينتقل هو فقط الانرجي. اذا السؤال بي واحد بي. جوج بحال هكا تجاوبوا في الامتحانات الوطنيه ولا الفروض، ولا عطيو داكشي اللي طلب منكم تختار الجواب، عطي الجواب ديريكتومون بلا ما تكثروا صافي، باش تكون الاجابه ديالكم واضحه وتجيبوا النقطه ديالكم. جوج une onde est dite transversale. شكون هي transversale؟ الا كانت la direction de perturbation perpendiculaire مع la direction de perturbation perpendiculaire مع la direction de propagation. صافي. إذن A la perturbation se fait dans la même direction que celle de la propagation. خطأ. ماشي dans le même sens. B elle se propage dans le vide. ما عندها علاقة dans le vide ولا ماشي le vide. خطأ. C la perturbation se fait perpendiculairement à la direction de propagation. إذا C هي اللي صحيحة. نكملو D la propagation se fait sans amortissement. ما عندها علاقة. إذا C هي اللي صحيحة. 3 le son est une onde. قلنا le son est une onde longitudinale. عقلتو قلنا هي ولا غوسور. عطيتكم جوج الأمثلة l'onde sonore و l'onde اللي تتكون في الغوسور بجوجهم لونجيتودينال. اذا نكملو 3 لو سون ايت اون اوند الكترومagnétique. لا، لوند لومينوز هي الالكترومagnétique. بي ميكانيك ترانسفيرسال. ميكانيك ولكن ماشي ترانسفيرسال. خطأ. سي ميكانيك لونجيتودينال. صحيح. دي كي سو بروباج دون لو فيد. خطأ. الصوت لا ينتقل في الفراغ. اذا سي. 4 lors de la diffraction d'une onde، ملي تتوقع لا ديفراكسيون ديال واحد لوند. il y a modification de la fréquence. لا. il y a modification de la longueur d'onde. لا. ما تيوقع لها حتى حاجه في لا ديفراكسيون. ما تتبدل لا لونغور دوند لا لا فيتاس لا لا فريكونس. تتبقى الموجه هي هذه. شكون اللي تتبدل لا ديريكسيون كيما قريتكم من قبل. سي il y a modification de la célérité يعني ديال لا فيتاس. خطأ. دي la fréquence, la longueur d'onde et la célérité ne sont pas modifiées. صحيح. D. 5 on considère un point M de la surface de l'eau où se propage une onde progressive. Ce point M reprend le même mouvement que celui de la source. يعني كاين واحد le point M تيعاود نفس الحركة ديال la source فين بدينا la perturbation النهار الأول avec un retard temporel τ. La relation entre l'élongation du point M et celle de la source est هذه راه قريناها
اذا مثلا عندكم واحد لا سورس هنا اس، هنا لو بوين ام ياك، هاد البوين ام يكريك ام في التي ديالو اش كانت اس، كانت اس يكريك اس في التي ناقص طو، حيت بين يكريك اس و يكريك ام كاينه مده زمنيه اللي هي طو. صافي، يكريك اس زائد طو كتعطيكم ام. بعد مرور واحد المده زمنيه طو كنطيحوا في النقطه ام. الا رجعنا بالمقلوب رجعنا في الماضي، يعني في تي ناقص طو راه كانت واحد لا بيرتورباسيون اس هي اللي عطاتنا هاد الحركه، هاد الموجه هادي اللي وصلت لام. واش فهمتوا؟ بحال هكا تنبقاو نجاوبو. عاوتاني الا مثلا يكريك ام كانت المده ديالها تي بريم زائد طو، يعني المده ديال اس تنقصو ديما طو، ديما تنقص اس تنقص هاد طو هادي هي تي بريم بحال هكا. صافي، الا عطاك هنا تي نقص طو، تي ناقص طو، عطاك الحركه ديال ام وقعت في واحد الزمن اللي هو تي بريم زائد طو، يعني امتى وقعت الحركه ديال البيرتورباسيون؟ فاش يكريك اس تي بريم ناقص طو، ناقص طو، طو ناقص طو هي صفر، يعني تي بريم بحال هكا. يعني داكشي ساهل. اذا شكون هي اللي صحيحه؟ يكريك ام تي اش كتساوي؟ كتساوي يكريك اس تي زائد طو. لا، تي زائد طو راه غتكون شي نقطه لهاد الجي، تي زائد طو خطأ. بي يكريك ام تي تساوي يكريك اس تي ناقص جوج طو. لا، راه قلنا هما قلنا في التمرين افيك ان روطار طو، غير واحد طو ماشي جوج طو. يكريك ام تي تساوي يكريك اس تي زائد جوج طو، زائد جوج طو يعني الدوبل ديال هادي. خطأ، يكريك ام تي تساوي يكريك اس تي ناقص طو. اذا دي هي اللي صحيحه، دي. صافي مزيان، حتى لهنا راه هادشي ساهل. نمشيو لجوج. نعاودو لوغ دو لا بروباغاسيون ديال اوند نراقبو هادشي. من الاحسن تراقب. درنا الجواب صحيح هو بي، الى ترونسبور دو لينيرجي يعني انتقال الطاقه ولا انتقال الماده. صحيح. جوج اون اوند اي دي ترانسفيرسال، اش درنا سي. لا بيرتورباسيون سو في perpendiculairement à la direction de propagation. صحيح. 3 le son est une onde mécanique longitudinale هي C، درنا C. 4 lors de la diffraction la fréquence la longueur هي D. مزيان. 5 قلنا YM تساوي YS T moins طو هي D. صحيح. جوج la pointe S d'un vibreur crée une onde progressive sinusoïdale de fréquence N. إلا عطاوكم N كنكتبو N، عطاوكم ديك ني كتكتبو ني، راه غير رموز. على سيرفاس غالبا حنا في لوند ميكانيك تنستعملوا لا فريكونس هي ان، وفي لوند لومينوز لا فريكونس هي ني. صافي، هذه ميكانيك وهذه لومينوز. لا فريكونس ديال اوند ميكانيك لا فريكونس ديال لوند لومينوز. غير رموز ماشي شي حاجه كثيره اللي غادي تخربقنا. المهم واحد اس كدير واحد الفيبرور كريي اون اوند بروغريسيف سينوزويدال دو فريكونس ان على سيرفاس ليبر دو لو دون كيف ا اوند، في واحد الوسط ديال الماء كنديرو اهتزازات. لوند انسي كريي سو بروباج سون امورتيسمون، يعني ما كتبدلش الطريقه باش كتمشي بنفس الطريقه. ني ريفليكسيون يعني ما كترجعش. افيك اون سيليريتي في تساوي 0.25 بواحد السرعه ديال 0.25 متر بار سكوند. في كل سكوند كتقطع ربع متر. La figure ci-contre reproduit l'aspect de la surface de l'eau à un instant t. راه عندكم الرسم، راه دابا غادي تلقاوه في ديك الساعه. اها la figure à un instant t واحد في تي واحد فين وصلت الموجه. لي لين سيركولير ريبريزونت لي كريت، هادو هما لي كريت اللي كنت قريتكم. واحد en exploitant la figure ci-contre déterminer la longueur d'onde lambda. اش قلت لكم؟ عندكم اس، هذه هي اس ياك، بين هنا وهنا اش كاين؟ لاندا. بين هذه وهذه لاندا. هما عطاونا بين جوج كريت، بين هذه بين هنا وهنا. هذه شحال من لاندا؟ هذه جوج لاندا شحال كتساوي؟ كتساوي 1 سنتيمتر. 1 سنتيمتر. السؤال شنو بغا؟
قال لك اون اكسبرسيون فيغور 2 ديتيرميني لا لونغور دوند، يعني خاصنا نحددو لاندا. لاندا تساوي 1 على 2، ولكن 1 خاصنا نحولو على المتر. 1 في 10 أس ناقص 2 على 2. 1 على 2 هي 0.5 في 10 أس ناقص 2 متر، هي لا لونغور دوند 2. trouver la fréquence n dans l'onde. تنديرو العلاقة. إلا بغيتي تلقى لا فريكونس خاصك دير العلاقة اللي هي في تساوي لاندا على تي، هادي إلا بغيتي لا بيريود. إلا بغيتي لا فريكونس 1 على تي هي ان، ولا ني في الموجة الضوئية. أنا بغيت هادي. إذا في تساوي لاندا، هادشي كتبو غير في الوسخ، وكتب هاد العلاقة هادي في الامتحان. ثم تكافي ان تساوي اش، ندي لاندا للطرف الآخر غتولي في على لاندا، ونعوض في 0.25 متر بار سكوند. عقلو بالمتر بار سكوند، يعني حتى لاندا خاصها تكون بالمتر. ولاندا اللي لقيناه اش هي 0.5 10 أس ناقص 2. نعم، وغادي نحسبو عادي. صفر فاصلة 25 على 0.5 في 10 أس ناقص 2 هي 50. هي 50 اش سكوند موازال اللي هي هرتز. 50 هرتز. ديما الله يرضي عليكم، ديما الوحدات ما تنساوهمش، الوحدات ما تنساوهمش، الوحدات ما تنساوهمش. الا مشيتي حتى حسبتي وما درتيش الوحده، يعني راه هذاك ما عنده حتى قيمه. واش فهمتوا؟ 3. On considère un point M de la surface de l'eau situé à une distance D. واحد البوان بعيد ب5 سنتيمتر على لا سورس de la source. Calculer le retard temporel taux du mouvement de M par rapport à celui de la source. العلاقة اللي كتعطينا لو روتار تمبوريل هي اش في جوج نقاط بين اس و ام. اس ام على طو طاغي ولا طو بريم ولا طو ايطوال، ماشي مشكل هداكشي اللي كتجمع بين اش. طو هي المدة الزمنية اللي كتقطع الموجة باش تمشي من اس حتى ل ام. صافي. بين اس و ام كاينه 5. اشنو هما؟ اشنو بغاو اصلا؟ كالكولي لو روتار تمبوريل طو. خاصنا نكالكولي هاد الطو هذا du mouvement de M par rapport à celui de la source. صافي. إذا تكافي طو نديو هذه للطرف الآخر غتولي هي اس على اس ام على في. اس ام تساوي دي على في، تساوي دي هي شحال؟ هي 5 10 أس ناقص 2 على في. في هي 0.25. إذا طو نديرو التطبيق العددي. إذن هي 5 في 10 أس ناقص 2 على 0.25 غتعطينا هي 0.2 اش سكوند. 0.2 سكوند. إذا طو هي 0.2 سكوند. إذا احنا لقينا ديما ديروها بالوحدة اللي هي السكوند مزيانة. calcul le retard temporel تنشوفو ياك ما نسيناش هادي موفمون دو ام بارابور ا سولوي دو لا سورس. صافي ساهل. اذا الامتحان ديال لي زوند ها هو ساهله كيفاش كتشوفوا راه ساهل. اذا غادي ندوزو دابا الامتحان ديال سيونس مات. الامتحان ديال سيونس مات هذا بي سي. ندوزو الامتحان ديال باك 2020 اس ام. اذا هذا ديما الامتحانات اللي لاحظت ديال السيونس مات تيكونوا شويه فيهم تيبغيو شويه ديال التفكير، ولكن تيكون حتى هما زوينين. يعني كل مره وكيفاش، مره ديال بي سي تيكون شويه صعيب، مره ديال سيونس مات وغاديه. اذا الامتحان شنو تيقولنا؟ اون فونت دو لارجور ا est éclairé avec une lumière laser. بلاتي تسمحوا لي من الاول اون كونسيدير سي تساوي سرعه ديال الضوء في الفراغ هي 3 في 10 أس 8 متر par seconde. La célérité d'une onde lumineuse dans l'air. Le schéma de la figure suivante représente un montage expérimental pour l'étude de la diffraction de la lumière. Une fente de largeur A est éclairée, واحد لا فونت ديال largeur A ضويناها بواحد اللازر rouge حمر de longueur d'onde
لندا واحد تساوي 632.8 نانومتر. بوي باغ اون لوميير جون، ضويناها بواحد لا لوميير اللي هي حمراء ياك. شفنا التجربة شنو وقع، حسبنا لاطاس سونترال، ثم ضوينا عاوتاني نفس ديك لا لارجور دو لا فونت ا، ضويناها بواحد اللازر اللي هو صفر. دو لونغور دوند لاندا جوج انكوني، ما معروفش شحال لاندا جوج. sur un écran situé à la distance d de la fonte, on visualise successivement les figures de diffraction tenues en lumière rouge. La tasse centrale a une largeur x1 6 cm. هذه بالنسبة للضوء الأحمر لاندا واحد x1. Et lumière jaune de une largeur x2 c'est 5.4 cm. x2 هي دي ملي ضويناها باللازر الصفر. واحد donner le nombre d'affirmations fausses parmi les affirmations suivantes. قال لك هنا اعطي العدد ديال الجمل اللي هي خاطئة d'affirmation fausse. حسب لي شحال من جملة خاطئة في هادو. suivante. واحد A. L'expérience décrite sur la figure met en évidence le phénomène de la dispersion de la lumière. dispersion تبدد الضوء. لا هذه كدير لا ديفراكسيون. إذا هذه الجملة خاطئة الأولى. الثانية B. Si une onde de longueur d'onde lambda passe à travers une fente de largeur A sur lambda على جوج dans un même milieu, alors sa célérité change. كتبدل لا سيليريتي إلا بدلنا A. ما كايناش، هذه خاطئة ما عندها علاقة. إذا خاطئة B خاطئة جوج خاطئين. C. Si une onde de longueur d'onde lambda passe à travers une fente de largeur A sur lambda على جوج dans un même milieu, alors sa longueur d'onde est divisée par جوج. واش في لا ديفراكسيون كتبدل لا لونغور دوند؟ ما كتبدلش. اذا حتى سي خاطئه. قلنا ما كتبدل لا لاندا لا في لا ني لا فريكونس. اذا سي خاطئه. دي دون ان ميليو ديسبيرسيف، وسط مبدد بحال داك المنشور لو بريزم. Si la longueur d'onde diminue, alors la célérité du signal augmente. إلا نزلت لاندا لا لونغور دوند لاندا لا فيتاس كتطلع. نشوفو العلاقة بين لاندا و لا فيتاس في تساوي لاندا ني ياك. إلا نزلت لاندا واش غادي تنزل في ولا غادي تطلع؟ مثلا ني فيكس ياك لا فريكونس فيكس. إلا نزلت لاندا اش غادي يوقع في حتى هي غادي تنزل ما غاديش تطلع. وقال لك هنا غادي تطلع. إذا حتى هذه خاطئة. إذا بجوجهم خاطئين. كاملهم خاطئين هاد الجمل. إذا غنكتبوا واحد 4 affirmation fausse. juge واحد. On se limite dans le cas de faible écart angulaire au tangente θ تساوي θ. كما قرينا في الدرس ديما θ تكون صغيرة بزاف. في الديفلوبمون ليميتي ديال الطونجونت وديال السينوس راه بحال حتى السينوس الا كانت θ صغيره بزاف تعطينا تساوي θ. الكوسينوس لا، الكوسينوس كتعطيهم واحد زائد θ واقيلا في الديفلوبمون ليميتي. المهم on se limite dans le cas de faible écart angulaire au tangente θ تساوي θ avec θ exprimé en radian. ديما θ exprimé بالراديان. جوج واحد donner l'expression donner عطي permettant de déterminer l'angle θ en utilisant exclusivement les grandeurs présentées sur la figure. في هاد لا فيغور ماشي حنا غير حافظين θ تساوي L على جوج تي غادي نحطوا لهم L على جوج تي. هنا في هاد الحالة عطاونا X ماشي L، كان نديرو هي X على جوج تي. واش فهمتوا؟ إذا θ تساوي X على جوج تي بحال طونجونت θ هي اش؟ هي الضلع المقابل هي X على جوج على دي ياك، اللي هي اكس على جوج دي. نكتبوها ديريكت، تقدر تكتبها ديريكت يعني نحترموا هذاك الشيء اللي عطاونا. اون يوتيليزون هي مشات جوج. montrer que le rapport lambda على x est constant pour un dispositif expérimental donné et lambda على x اييه et déduire la longueur d'onde lambda جوج. هذه واش فيها لامدا؟ هذا التعبير ما فيهاش لامدا. عندنا قلنا اش θ تساوي اكس على جوج دي. اش تساوي كذلك θ؟ هي لامدا على عقلتو. احنا لقينا لامدا.
اش قالك هو لاندا على اكس. خاصنا دابا اكس نجيبوها لهنا و نديوها للجهه الاخرى باش نشوفوا واش هذاك لاندا على اكس دوك لو رابور في كونستون. الا درنا اكس في ا تساوي لاندا على جوج ديالك اكس ا تساوي جوج دي لاندا مثلا. نجيبو اكس لهادشي و نجيبو هادي لهادشي دوكا في الا جبنا جوج دي غتولي على جوج دي تساوي اكس لهادشي تولي قسمة لاندا على اكس. اذا لاندا على اكس تساوي على جوج دي. ممكن نديرها من الديبار ولكن من الاحسن ما تزربوش ياك. قلنا ولا بلاتي لو رابور اش كتلاحظوا هي لا لارجور دو لا فونت هادي راه فيكس ياك. المسافه بين ليكرون وبين هاد لا لارجور دو لا فونت هي دي حتى هي فيكس. الا كانت فيكس و دي فيكس و جوج راه فيكس اذا هاد لو رابور فيكس. هذا كيساوي هذا اذا لاندا على اكس حتى هي فيكس. لو رابور sur 2D est constant ثابت constant. Donc le rapport lambda على x est constant. مزيان. est constant pour un et déduire راه مازال ما كملت السؤال. et déduire la longueur d'onde لاندا جوج. اش كيعني بان هاد لو رابور كونستون؟ اش كيعني؟ يعني الا بدلتي لاندا واحد و اكس واحد كيما اي شديتي اي لاندا مع اي اكس ديالها تعطيك على جوج تعطيك واحد الرابور اللي هو في اكس. اذا لاندا واحد على اكس واحد اش غتساوي على جوج دي. شديتي لاندا جوج على اكس جوج تساوي حتى هي على جوج دي. لاندا 3 ضربنا بواحد اللون اخر لازر لاندا 3 غادي يعطينا واحد اكس 3 ولكن الا قسمتي لاندا 3 على اكس 3 غتلقى على جوج دي. اذا هذه كتساوي هذه باش حنا حيت بغينا نقلبوا على لاندا جوج. هذه علاش بغيت انا نقلب. اذا غندير هي لاندا جوج على اكس جوج تتساوي لاندا واحد حيت هذاك سي ان رابور اللي هو فيكس. حنا كنتعاملوا مع التمرين كيما عطاو لينا التمرين حيت هنا ما يمكنش مثلا نستعمل هذه العلاقه لاندا جوج ياك. لاندا جوج ندي للطرف الاخر غتولي هي اكس جوج على 2 دي. الا بغيت نجبد لاندا جوج من هنا لاحظوا معايا اكس جوج اش قالوا لنا اذا ممكن نستعمل نيت هذه لاندا جوج. الا ديت هذه اكس جوج على 2 دي ولكن لا دي راه ما معطياناش. واش فهمتوا؟ الا بغيت نستعمل غير هاد العلاقه هذه دي راه ما معطياناش. قالك غير ان ديستونس دي ولكن هاد دي هذه ما كايناش. اذا الا بغيت نخرجها ديريكت من هنا لا اذا كنتبع غير لا ديمارش. علاش هما عطاوك هذه ديما فكر علاش عطاوك هذه باش تستعملها. واش فهمتوا؟ راه تيقول لك بين واحد البارتيه بانها كونستونت باش تخدمها يعني هما راه عارفين اش كيديروا. اذا لاندا جوج غادي ندي اكس جوج للطرف الاخر. لاندا جوج تساوي اكس جوج على اكس واحد اكس جوج على اكس واحد في لاندا واحد. هذه هي العلاقه ديالنا زوينه مقاده. ندير لابليكاسيون نيميريك. لاندا جوج هي اكس جوج. اكس جوج معطينا هي 5.4 بالسنتيمتر ياك و اكس واحد بالسنتيمتر. السنتيمتر مع السنتيمتر غادي يتختزلوا. يعني انا بلا ما ندير تحويل للمتر وعاوتاني تختزل المتر هي بلاش خليهم هادو. لاندا واحد هي شحال 632.8 نانومتر. اذا هاد لاندا جوج غتعطيني حتى هي بالنانومتر. بما انهم ما قالوش لي ديرها بالمتر ولا شي حاجه نخليوها بالنانومتر. غالبا هادشي كيتخدم هاد لي لونغور دوند في هاد ليمينوز كيتخدموا بالنانومتر. نخدموا عادي 5.4 على 6 في 632.8 تساوي 569 569.52. تنكتبوا النانومتر غير كتبوا النانومتر راه ماشي مشكل.
ولا ضربوه في 10 أس ناقص 9 متر اللي عجبكم. هادي جوج سالات جوج نمشيو لثلاثة. Si on réalise la même expérience en utilisant une lumière blanche. إلا درنا لا لوميير بلونش دابا هنا، هذا ما ضربناهش باللازر، هاد الفتحة هادي ضربناها باللوميير بلونش. لوميير بلونش فيها جميع الألوان. هي lumière blanche. On observe une tache centrale blanche et des taches latérales irisées. Interpréter l'aspect de la figure observée. يعني شرح لينا علاش اش غادي نشوفوا هنا ملي غادي نضربوا بلا لوميير بلونش راه باينه. غنشوفوا واحد لاطاش سونطرال الوسطانيه كاع غادي تكون بيضاء، ومن فوقها غادي يبانوا لنا الوان الطيف، غيبانوا لنا الالوان مختلفين. مثلا غادي يبانوا لنا الخضار الصفار كذا، وفي الفوق الاحمر. هادشي اللي غيبان. علاش غادي نشرحوا علاش. اذا لي تاش لاتيرال كيفاش غادي يكونوا؟ سون إيغيزي. علاش غادي يكون داك الطيف هذاك؟ هادي شوفوا مزيان، هنا غادي تكون لا لوميير بلونش ياك، ملي غادي نضربو هنا اشنو؟ ولا غير بلاتي خليه حتى الاخر ونشرح لكم مزيان. سون إيغيزي كار la diffraction, car chaque la lumière blanche est constituée. مناش تكون لا lumière blanche est constituée de plusieurs من بزاف. c'est une lumière polychromatique de plusieurs longueurs d'onde qui sont diffractées à des angles θ différentes suivant cette loi. θ تساوي لامدا على صافي. لاطاش غنشرح لكم هادشي تيبغي غير شويه ديال التعبير، وممكن تعاونوا بالرسم. لاطاش سونطرال اي بلونش car il est constitué de toutes les lumières, les longueurs, de toutes les lumières, ou bien de toutes les longueurs d'onde. هنا اشنو قلت؟ وغادي ترسموا واحد الرسم من الافضل الا بغيتو، ماشي هما هادشي كافي، هادشي اللي كتبنا. اذا غادي تشوفوا ها نتوما شوفوا جبنا لا لوميير بلونش هنا ليكرون. هاد لا لوميير بلونش
قلنا تتكون من جميع لي لونغور دوند، من جميع الالوان، الاحمر الاخضر الصفر الاورانج كل شيء صافي. وكل لون عنده اون لونغور دوند لاندا سبيسيفي ديالو. شكون هي اللي كبيره؟ الكبيره هي الاحمر، والصغيره هي الفيولي والزرق، الفيولي وتابعها الزرق، وغادي كيطلعوا. اذا هذاك لونغل، هاد لونغل هادي واش غادي تختلف ولا ما غاديش تختلف؟ هادي غادي تكون تيتا في شكل، وهادي تيتا بريم، كل لون عنده تيتا ديالو. علاش؟ سويفون سيت لوا تيتا تساوي لاندا على ا. الا كبرت لاندا تتكبر تيتا. شكون اللي عنده لاندا كبيره؟ هو الاحمر. اذا فين غادي نلقاو حنا الاحمر؟ غادي تكون الاحمر هو اكبر دائره، اكبر تكون عنده اكبر طاس سونترال، هي الاحمر. هذا غادي يكون الاحمر صافي. اصغر واحد هو الفيولي ثم الزرق. اذا مثلا الزرق غادي يجي لهذا الشيء. واش واضح هذا الشيء؟ هنا غادي يكون الزرق وفيه الاحمر، راه الاحمر راه ضارب هذا الشيء كامل. الاحمر هنا هو الاكبر وحده، والزرق هو داك الصغير. اذا في هذا الوسط لاطاس سونترال فيها جميع لي لونغور دوند. اذا كيفاش غادي يكون اللون ديالها؟ غادي يكون اللون ديالها ابيض. هاد لاطاس سونترال غيتجمعوا فيها جميع لي لونغور دوند، اذا غيكون اللون ديالها ابيض. وكلما كان بعدهم من لاطاس سونترال دوك لي طاش لاتيرال تيكونوا ايغيزي، فيهم الوان الطيف. علاش؟ حيت هنا غادي تكون لاطاش ديال الزرق، فوقها لاطاش ديال الخضر، فوقها لاطاش ديال الصفر، فوقها لاطاش ديال الاورانج، عاد لاطاش ديال الاحمر. اذا غادي نشوفوا هنا في هذه البارتي، هذه البلاصه هذه غادي نشوفوا واحد الوان ديال الطيف، غادي نشوفوا الوان ديال الطيف في لي طاش اللي تيتسموا لي طاش لاتيرال. هادو لي طاش لاتيرال. واش فهمتوا شنو قلنا هنا؟ اذا هذا هو اللي غادي نلاحظوا الا ضربنا لوميير اللي هي بلونش. لي طاش لاتيرال سون ايغيزي مبددين. علاش؟ كار لا لوميير بلونش اي كونستيتيي، لا لوميير بلونش فيها جميع لي لونغور دوند كي سون ديفراكتي. كيفاش هادوك اللي بحال ضربتي بالضوء الاحمر راه غادي ديفراكتا هكا، الضوء الزرق غادي ديفراكتا شويه هكا. فهمتوا؟ سويفون سيت لوا تيتا تساوي لاندا على ا. كلما تتكبر تيتا كلما كانت لاندا كبيره، والضوء الاحمر هو اللي عنده اكبر لاندا. لاطاس سونترال كيفاش غتكون لاطاس سونترال؟ لاطاس سونترال غيتجمعوا فيها جميع الالوان، اذا غتكون بلونش. لاطاس سونترال اي بلونش كار اي لي كونستيتي دو توت لي لونغور دوند. اذا تري بيان سالينا هادشي. انتربريتي لاسبي دو فيغور اوبسيرفي، حنا انتربريتيناه. 4 نمشيو ل 4. calculer la longueur d'onde de la lumière rouge du laser utilisé. راه تعطانا لاندا واحد، ولكن هاد لاندا واحد هادي اللي شفتو هنا هادي فاش في ليغ. راه ليغ بحالو بحال لو فيد، الانديس ديالهم واحد صافي. اذا هادي راه بحال قلتو ديك لاندا زيرو ديال ليغ ولا ديال لو فيد. Calculer la longueur d'onde de la lumière rouge du laser utilisé lorsqu'elle se propage dans un milieu d'indice n. دابا مثلا هذاك لا لوميير داك اللازر ضربناه في واحد لو بريزم ولا المهم واحد لو ميليو اللي لانديس ديالو دو ريفراكسيون 1.5 ainsi que sa vitesse de propagation. اذا بغينا نحسبوا لاندا في هذاك لو ميليو، لاندا قلنا غادي تصغر، وغادي نحسبوا كذلك لا فيتاس ديالو. اذا خاصنا واحد العلاقه اللي تتربط باش واحد العلاقه تتربط بين ان ولاندا وبين ان ولا سيليغيتي في. هي اش هي اللي قرينا؟ ان اش تساوي ان؟ هي سي على في. سي هي لاندا زيرو ياك، هي لاندا زيرو على لاندا. لاندا زيرو شكون هي لاندا زيرو؟ هي لاندا لا لونغور دوند ديال هذاك اللازر الاحمر فاش دون لو فيد ولا فليغ. دون لو فيد عطاوها هي لاندا واحد. اذا غادي حنا نسميوها لاندا واحد تماشيا مع هاد التمرين هذا صافي. حنا كنتبعوا التمرين وصافي مزيان. انا اش بغيت هاد لاندا هادي. علاش كنقلب؟ حيت هادي هي اللي في البريزم ديال ان صافي. اذا غادي نخدم انا بهاد العلاقه هادي، ان تساوي لاندا واحد على لاندا. اذا تكافي، انا بغيت لاندا غندي لاندا ان لهنا. لاندا تساوي لاندا واحد على ان. لاندا واحد اش كتساوي؟ 632.8 بالنانومتر على 1.5. غادي نحسب 632.8 على
واحد ونص هي 421 421 اش 8 6 6 6 6 6 والفوق 7. اذا غادي نماجوريوها غتولي هي 87 نانومتر. هاد الا كانت هنا شوفوا مزيان 8 6 6 حنا كنشدو جوج ارقام منفصله. الا كان هذا الرقم هذا كبر من 5 كترد هذه 7 صافي. الا كان صغر من 5 كتخليها نيت كيما هي. وهذا الشيء ماشي مشكل سواء درتي 86 ولا 87 ماشي شي مشكل اللي هو كبير. الجواب صحيح. دابا غادي نحسبوا ainsi que sa vitesse de propagation dans ce milieu. شكون هي لا فيتاس دو بروباغاسيون؟ هي في. اذا غنخدم انا بهذه القاعده دروك. خدمت بهذه غنخدم دابا بهذه. في تساوي سي هي لا سيليغيتي دو لا لوميير دون لو فيد على ان هي 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند على واحد ونص. 3 على واحد ونص هي شحال؟ 3 مقسوم على واحد ونص هي جوج في 10 أس 8 متر بار سكوند. هادشي اللي كاين. اذا لا فيتاس كيما تتشوفوا لاندا، شوفوا لاندا واش غادي تنقص ولا لا. لاندا راه نقصات ولات 421 ملي دخلت لواحد الميليو اللي هو لانديس دو ريفراكسيون ديالو كبر من واحد، ولكن ني لا فريكونس راه بقات هي. وكذلك السرعه ملي نزلت لاندا السرعه كتنزل ما كتطلعش. لان السرعه كانت غادي داك اللازر كان غادي ب 3 10 أس 8 شويه ولا غادي بجوج 10 أس 8. اذا هادشي اللي كاين. اذا ها جوج امتحانات وطنيه ديال 2020 السنه اللي السابقه احنا درناهم بكل سهوله كما كتشوفوا. هذا الشيء راه ما صعيبش. اذا تنتمنى غير تكملوا بنفس الحماس وتقاتلوا وتوصلوا كاع جميع الاهداف اللي بغيتوا. شكرا لكم على انتباهكم.